اخواننا المنتسبين حاملي ماستر الرافدين، عندك بالماستر مبلغ 700 ألف طبعا، والمتقاعدين ايضا عمرك ايش قد ما يكون. عندي هاي السيارة بستيون، المقدمة 7 ملايين والقسط مالتها 530 ألف دينار، متوفرة باللون الأسود، موديل 2024، سيارة ضمان 5 سنوات، جير ومحرك من الفولكس واجن الألماني، والسيارة مثل ما تشوفوها محرك 1500 توربو، والتسليم فوري، والسيارة ما محجوزة، وهذا الإعلان لكل محافظات العراق. هاي الماستر فقط هاي السيارة، وعندي سيارات اقل، بس حاليا العرض على هاي السيارة والكميه محدوده، متوفرة باللون الاسود. ودخلوا على الفيديوهات، سلمت سيارات ايضا. الفيديو اليوم التاريخ مالته 4/4/2026، اليوم 4 نيسان 2026. ارجع واقول العرض ماستر رافدين، البستيون ال T 55 موديل 2024، اللون الاسود، ضمان 5 سنوات، والتسليم فوري، والسيارة حره، مقدمه 7 ملايين والقسط 530، كل محافظات العراق. عنواننا ديالى بعقوبه، مجاور جراج البحيره. الاحسان للسيارات، ثقة تدوم.